السلام عليكم. في هذا الفيديو اللي غيكون اخر فيديو او اخر فقره في الدرس ديال لي فونكسيون نيميريك. دونك ان بتي رابيل على لي تيب لي فونكسيون اللي كاينين في هذا السنه هذا. كاينه الفونكسيون افين. فونكسيون افين هما لي فونكسيون كي سيكري سو لا فورم ax plus b. لا كورب ديال هاد لي فونكسيون تيكون دغوات نحسب الساعه نشوفوا واش ا بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان ا بوزيتيف لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت، الا كانت ا بوزيتيف لا كورب كتكون كرواسونت. ميم جميع الحالات كتكون دغوات. بالنسبه للتيب الثاني هما الفونكسيون راسين كاري. بالنسبه للفونكسيون راسين كاري راه ديفيني سور ار بلس لا كورب ديالها تيكون بهذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا اللي ممكن تلاحظ بلي انه غيكون مماثل ديال لا كورب اكس كاري بارابور هاد الضغوات اللي تيكون هنا. المهم علينا ليسونسيال في هاد الفونكسيون هو تكون عارفين ان ديفينيسيون ار بلس وباللي لا كورب ديالها تيكون بهذا الشكل هذا. عرفتيني التيب الثالث ديال لي فونكسيون اللي كانوا هما الاساسيين هما لي فونكسيون كاري او بيان لي فونكسيون بولينوميال دو سكوند دوغري. وقلنا باللي لو كورب ديالهم تيكون بارابول. ليتود ديالهم قلنا لا كان ا بوزيتيف كنحسبوا لي سومي هنايا وكنديروا بهذا الشكل هذا. الا كان انا نيجاتيف كنحسبوا السومي وكنديروا لا كورب تيكون بهذا الشكل هذا. تيب الاخر هما لي فونكسيون اوموغرافيك اللي لا كورب ديالهم كتسمى ايبربول. لي فونكسيون اوموغرافيك كتكتب على شكل ا اكس بلس بي على سي اكس بلس دي. لي كورب كاين جوج حالات، اما تيكون بهذا الشكل هذا لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت او بيان كرواسونت. لا تراس ديال لي كورب كون ان خصنا نحددو هنايا لو سونتر اوميغا وخصنا نحددو هاد لي اسيمبتونط وكنشوفو لا فونكسيون واش ديكرواسونت ولا كرواسونت على حسب فاش كنديرو ليتود ديال الفونكسيون. اخر تيب لي فونكسيون اللي عندنا هما لي فونكسيون تريغونوميتريك à savoir la fonction cosinus et la fonction sinus. Donc بالنسبه للفونكسيون نبداو بالفونكسيون كوسينوس. ام تي رابيل على شنو كنقصدو بالفونكسيون كوسينوس. دابا الى عندنا ان بوين سور لو سيركل او بيان عندنا واحد سوا اكس appartient à r. هاد اكس غيكون لابسيس كورفولين دان بوين سور لو سيركل تريغونوميتريك. غنسميو هاد البوين هي هادي ام دو اكس. هاد لو بوين هذا يمكننا نشوفو لابسيس ديالها في الغوبير. هاد لابسيس هذا كنا سميناه كوس دو اكس. يعني اشاك اكس ريال il existe un seul nombre qu'on appelle cosinus de x اللي تيكون هو لابسيس ديال لو بوين ام دون لابسيس كيرفولين تيكون هو اكس. هاد الكوريسبوندونس entre x et cos x بما ان كوسينوس اونيك دونك راه ممكن ديفينو اون فونكسيون. هاد فونكسيون كتسمى فونكسيون كوسينوس. بنفس الطريقه كنديفينو لا فونكسيون سينوس كي ا اكس اسوسي سينوس دو اكس. وكنا شفنا من بين الخاصيات الاساسيه بهاد لي فونكسيون كوسينوس وسينوس هو انهم الا شدينا كوس ديال اكس دونك اول حاجه خصنا نشوفو هو ان هاد الكوس اكس وسينوس اكس راه دائما اكزيست كيلك سوا اكس ابارتين ا ار. دونك لونسومبل ديفينيسيون ديال لي فونكسيون كوسينوس وسينوس راه هي ار. كنا شفنا واحد الخاصيه باللي الكوس ديال اكس زائد دو بي. الكوس ديال اكس زائد دو بي قلنا باللي هي كوس دو اكس. ونفس الحاجه بالنسبه لسينوس اكس زائد دو بي هي هاد الخاصيه هذه ديال ان كوس اكس زائد دو بي كتساوي كوس اكس او بيان سينوس اكس بوغ تو اكس دو ار ولا بوغ تو اكس دو دي كتسمى هاد الفونكسيون تيب دي فونكسيون اللي كيفينو كتسمى فونكسيون بيريوديك. دونك غنشوفوا هاد الديفينيسيون. الا عندنا اف اون فونكسيون نيميريك و دي اف سون لونسومبل ديفينيسيون. هاد الفونكسيون غتسمى بيريوديك بالعربيه تنقولوا دوريه s'il existe un nombre réel t strictement positif بحيث شنو خاصنا x زائد t ينتمي ل df وخاصنا fx زائد t كتساوي f دو x.
بحال دابا هنايا عندنا اكس زائد دو بير دائما كينتمي لاخ، وكوز ديال اكس زائد دو بي راه هو الكوز دو اكس. دونك هاد الفونكسيون لا فونكسيون كوسينيس اي اون فونكسيون بيريوديك. دونك باش نلاحظوا شنو اللي قصدو بيريوديك، هو انك بحال فونكسيون كتعاود نفس الحاجه. بالنسبه للكوسينيس هنايا الا كان عندها اكس زدنا واحد دو بي كنرجعوا لنفس لو بوين وتيكون عندنا نفس لابسيس وبالتالي نفس ليماج، يعني كوس ديال اكس زائد دو بي كتكون هي الكوس ديال اكس. نفس الحاجه بالنسبه للسينوس. اون جينيرال هاد لي فونكسيون كيتسموا فونكسيون لي فونكسيون بيريوديك. شنو هو الانتيغي ديال لي فونكسيون بيريوديك؟ لي فونكسيون بيريوديك الانتيغي ديالهم هو بدل ما ندرسو لا فونكسيون على دي اف كامله ممكن ندرسوها سور لانترفال 0 مثلا 0 تي. بحال دابا عندي اون فونكسيون لقيت عند هاد واحد الفونكسيون هاد مثلا هادي قال لك انها فونكسيون بيريوديك، بيريود عندها تي هو البيريود مثلا. لا كورب ديالها في الانترفال 0 دو بي هو هاد الشكل هذا. دابا بغينا نرسمو لا كورب على ار كامله، شنو غنديرو؟ بما انها بيريوديك هاد الشكل هذا راه نفسه كيتعاود، كيجي هنا عاوتاني كيجي هنا وحتى نفس الحاجه هنايا، وهادشي كنبقى نعاودو على لونسومبل ديفينيسيون كامله. الا كانت ار راه كيتعاود على ار كامله. علاش كيتعاود؟ ها كنلاحظوا هنايا باللي مثلا هاد لو بوين زيرو ليماج ديالها هي زيرو، هاد لو بوين تي هي تي، دونك راه اف ديال زيرو زائد تي راه هو اف زيرو. الا خدينا واحد لو بوين هنا مثلا اكس، هاد اكس ها ليماج ديالها هي هادي اف دو اكس، ولكن اكس زائد تي ها هي. الا كانت هادي هي تي وهادي هي اكس، دونك اكس زائد تي غتكون حتى هي هنايا هادي اكس زائد تي. ليماج ديالها حتى هي غتكون نفس الحاجه، وبالتالي كاع لي بوان اللي كاينين هنايا ليماج ديالهم راه ممكن نستنتجوهم من غير هذا، وبالتالي لاكورب راه كيتعاود نفسه نفس الحاجه. بالنسبه هادشي اللي كيما درنا رسمنا هذا انطلاقا من هذا، راه ممكن حتى هذا نرسموه انطلاقا من هذا. وهنايا كنديرو بحال اللي كنديرو العكس، الا كان هنا كنديرو اكس غتكون ناقص تي وكنرجعو بهذا الشيء. المهم الفكره اللي خصكم تفهموا بالنسبه للفونكسيون بيريوديك هو ان ممكن نرسموا لا كورب سور لانترفال 0 تي، ومن بعد كنديروا واحد ترانسلاسيون على لونسومبل ديفينيسيون كامله. لي تيب دي فونكسيون بيريوديك اللي معروفين في الليسي هما لي فونكسيون تريغونومتريك، سافوار الكوسينوس والسينوس، وكاين حتى الطونجونت اللي غيكون بيريود ديالو هو بي. دابا غنشوفو كيفاش كومون تراسي لا كورب ديال فونكسيون كوسينوس والسينوس. دونك هنا خديت القيم التقريبيه ديال اللي كنعرفو ديال بي على 4 بي على 2 بي على 6 بي على 3 والغاسين 3 سور 2 والغاسين 2 سور. بالنسبه للكوسينوس حنا كنعرفو باللي الكوسينوس ديال بي على 6 غنرسمش بي على 6 هنا، الكوسينوس ديالها هو غاسين 3 سور 2، ها هي هاد البوان. الكوسينوس ديال بي سور 4 هو غاسين 2 سور 2، ها هو جبتو هنا. الكوسينوس ديال بي سور 3 درتها هنا، الكوسينوس ديال بي سور 2 هو 0. عاوتاني الكوسينوس ديال 2 بي سور 3 لقيتو هو ناقص. دونك هادي عندي الكوسينوس ديال كان ان دومي، الكوسينوس ديال 2 بي سور 3 كان موان دومي، الكوسينوس ديال موان 3 ديال 3 بي سور 4 كان هو موان غاسين. رسمت هاد البوان هنا، عاوتاني رسمت هادي هنا، والكوسينوس ديال بي هو ناقص 1. ملي درت هاد النقط هادو كوسينوس ديال 0 راه هو 1. ملي درت هاد النقاط هادو هنا رسمت لاكورب جديت ربطت بين هاد النقاط هادو حتى لهنا. هادي بالنسبه للفونكسيون، كنهضروا على فونكسيون كوسينوس. من بعد شنو درت؟ لا فونكسيون كوسينوس اي اون فونكسيون بير. فاش يكون عندنا فونكسيون بير كتكون لا فونكسيون سيميتريك بارابور ا لاك ديزوردوني. دونك شنو درت السيميتري ديال هاد لا بارتي هادي درتها من هاد الجهه هادي، دونك كيجي من هاد الجهه من هاد الجهه هادي.
حاجه اخرى عاوتاني هو ان دابا دونك عندي هنايا من ناقص بي حتى لبي رسمت لاكورب. دابا لا بغيت نكمل لاكورب على ار كامله، عندي لا فونكسيون كوسينوس، فونكسيون بيريوديك والبيريود ديالها هو دو بي. دونك هاد لاكورب هذا من موان بي البي راه كيما قلت لكم 0 ل 2 بي. دابا ممكن نديرو من موان بي، المهم خصنا نديرو فواحد لانترفال اللي يكون الوسع ديالو هو لومبليتود ديالو هو زيرو هو تي. دونك عندي من موان بي حتى لبي. هاد لاكورب غادي يتعاود نفسه على ار كامله، سواء من هاد الجهه سواء من هاد الجهه هادي، وبالتالي حتى من هاد الجهه. دونك هاد لابارتي هادي هي غتعاود هنايا. عاوتاني هنا غيبقى يكمل عاوتاني حتى هاد الجهه نفس الامر. هو غادي وهاد الفونكسيون هادو هاد لي تيب ديال لي كورب كيتسماو لي سينيسويدال. السينوسويدال غتشوفوهم في الفيزيك. بالنسبه للسينوس، السينوس راه نفس لا كورب، الفرق هو ان بلاصه زيرو تيكون هنا، دونك يكون واحد ديكالاج. دونك غتجي عندي هاد البوان هنا، دونك غيدوز حتى هو من وغيجي هنا عاوتاني هنا غيجي لهاد الجهه هادي وغيعطيني غيجي هنا. هو غادي عاوتاني هنا. دونك هنا اللي خصنا نلاحظوا باللي دابا ممكن ترسموا نتوما من بعد تشوفوا كيفاش ترسموا بعنايه ديالكم. المهم بالنسبه للسينوس ليماج ديال زيرو هو زيرو، ليماج ديال بي سور دو هو واحد، ليماج ديال بي هو زيرو، ليماج ديال عشان 3 بي سور دو تكون هو ناقص واحد، ليماج ديال دو بي هو زيرو. نفس الحاجه بالنسبه عاوتاني هنايا كنلاحظوا باللي ملي كتكون الكوس يكون واحد الاخر تيكون زيرو، ملي الكوس زيرو الاخر تيكون واحد اولا تيكون ولا ناقص واحد. هذا بالنسبه لا فونكسيون سينيس دو اكس. دونك بالنسبه لي فونكسيون تريغونوميتريك اللي خصكم تعرفوا انهم دي فونكسيون بيريوديك، وباللي لا كورب ديالهم تيكون سينيسويدال على هذا الشكل هذا. هاد لي فونكسيون هادو غتشوفوهم من بعد في الفيزيك، حتى تبغيو تدرسوا شي دي فينومين كي سون سينيسويدال اللي تيكونوا كيتكتبوا على هاد الشكل هذا ا كوس ديال اوميغا اكس زائد تي. هاد لي فونكسيون اللي تيكونوا هاد الشكل هذا لا كورب ديالهم كتكون على شكل موجه، شكل اوند، تنسميو سينيسويدال. دونك كما قلت لكم اللي خصكم تعرفوا في هاد لي هو تعرفوا شنو كنقصدوا بيريوديك، وتعرفوا كيفاش ترسموا لا كورب ديال لي فونكسيون كوسينوس ولا فونكسيون سينوس. حاجه اخرى اللي ممكن نستعملوها بالنسبه كيف دائما فاش كنرسموا لا كورب خصنا نستعملوا لا كورب بور ريزودر دي زيكواسيون اي دي زينيكواسيون. هنا غنعطيو واحد التيب ديال لي زيكواسيون. الا شدينا ليكواسيون كوسينوس دو اكس ايكالا راسين 3 سيغ دو. قال لك شحال هاد ليكواسيون هادي كنجيو كنقلبوا على غاسين 3. حنا كنا عارفين كيفاش كنحلوها الجبريكمون، كنشوفوا هادي كنشوفوا واش كتساوي كونس ديال بي على سيس وكنخرجوا. دابا نحاولوا نخرجوا هاد ليكواسيون هادي غرافيكمون. دونك غنمشيو نقلبوا على غاسين 3 سيغ 3 هي هادي غاسين 3. غنشوفوا لاكور فين كاينه هاد لو بوين هنا وكاينه هاد لو بوين هنا، ها هي بي سور 6 او موان بي سور 6. وممكن عاوتاني تكملوا حتى الجهه اخرى. دونك في الانترفال مثلا من موان بي حتى لبي راه كاين موان بي سور 6 وكاين بي سور. الا بغينا نمشيو حتى لزيرو دو بي غنلقاو بي سور 6 وغنلقاو واحد لو بوين اللي كاين هنايا. هادو بالنسبه لي زيكواسيون. بالنسبه لي زينيكواسيون الا قلنا كوس دي اكس اكبر من غاسين 3 سور 2. هنا كنجيو ها هي الغاسين 3 سيغ 2.
هي هادي. غنشوف فوقاش تيكون لا كورب ديال الكوس تيكون فوق الغاسين 3، هو هاد لابارتي من هنا حتى لهنا. دونك غرافيكمون الا بغيت نحل هاد لينيغاليتي هادي او لينيكواسيون، كنجي كنشوف فوقاش تيكون لا كورب فوق غاسين 3/2، وكنشوف الانترفال اللي مطلوب فيه. الا كان مطلوب الانترفال موان بي بي، كنجي هنا كنلقى راه هو الانترفال، نلقاو هنايا اس هو موان بي سور 6 بي سور 6، وهنا كانت اس موان بي سور 6 بي سور 6. دونك هنا كنلاحظوا هنا راه ممكن نحلوها كما كنشوفوا دابا. هاد لي تيب ديال لي زينيكواسيون راه ممكن نحلوهم سواء بالاعتماد على لي كورب ديالهم اولا الاعتماد على الطريقه اللي كنا كنشوفوا بالنسبه للدائره. دونك هاد الدرس هادشي اللي فيه بالنسبه للفقره هادشي اللي فيها، وهي اخر فقره قلت لكم في هاد الدرس. اللي خصكم تعرفوه هو لي فونكسيون بيريوديك، لي كورب ديال لي فونكسيون كوسين سينوس، تعرفوا تحلوا لي زيكواسيون، هاد لي زيكواسيون تريغونومتريك تحلوهم غرافيكمون انطلاقا من لي كورب. دابا نعطيكم واحد الغابيل ديال الملخص ديال هاد الدرس هذا او ديال الفقره، نعطيكم واحد التيب ديال التمارين ونخرجوا من بعد ان شاء الله. يلا السلام عليكم.